انا بعدا حكيم هو ال capitaine في هاد stage، وبغيت نشكرو parce que اللي كيدير، الناس عندهم واحد الشوفه ديال حكيم بحال اللي الصراحة ملي كتصوروا ما كيضحكش بزاف، كيبان لك بحال واحد الولد اللي ديما ملي كاين واحد اللاعب جديد هو الاول اللي كيمشي لعنده وكيدخلو في ال groupe. ومع ابراهيم دارها وكيتفاهموا. بالعكس، واي كويري كيبغي يلعب مع كويري، هادشي اللي خصك تعرف. مع الزرق ما كيبغيوش يلعبوا. Donc بالعكس، بجوج بيهم مفاهمين، بجوج بيهم باغيين يديروا l'histoire مع المغرب، وبجوج بيهم عايشين مزيان. Donc ما كايناتش هاد العلاقه. وعرف شنو باغي يقول مراد. دابا حنا عندنا فرقه، دراري جدادين جايين، وفحال اللي حنا كنفتشوا على buzz باش نديروا المشاكل فين ما كاينش. كلشي غادي مزيان، ربحنا، لعبنا مزيان، تفاهموا. واش كيبوسوا بيناتهم ولا كياكلوا بيناتهم، زعما ما عندها حتى علاقه. هما ملي كيدخلوا كيلبسوا القميص كيبغيو يتقاتلوا على المغرب كيتفاهموا. Donc هادشي غلط. والثانية غير هادي. كيفاش الدور ديالك كمدرب باش تخلق انسجام ما بين اللاعبين اللي تمثل؟ لا، كاين الدور ديالي، كاين الدور ديال staff، كاين حتى الدور ديال اللعابه. Par exemple واحد اللاعب بحال اشرف، كيفاش دخل ابراهيم مع ال groupe، c'est normal parce que العلاقة اللي عنده معاه، الياس مع الدراري اللي كانوا قبل اللي لعبوا ضدو. Donc non، فهادشي الحمد لله، تقدروا تقولوا اللي بغيتو في la tactique، في كل شيء، بحال في ال jeu ديال اللاعبين اللي كان قبل ما بقاش. الدراري كيبغيو يلعبوا بيناتهم، كيتفاهموا. Après bien sûr il y aura toujours le souci de la langue. واحد اللي عايش في اسبانيا ولا كيهضر اكثر اسبانيوليه غيتقرب من واحد اللي كيهضر باسبانيوليه. بحال دايلي تزادوا في البلاد، كلشي ال groupe عارفين. دابا c'est un problème qu'on a vraiment réglé depuis longtemps. كاملين عارفين ملي كيجيو هنا كيلبسوا ال tenue ديال المغرب على المغرب، وما كانش les groupes. Donc بالعكس، هادشي اللي غتقراو ولا غديروا غير اللي باغيين les likes باش يديروا شوية الفلوس.